مَنْ أَنَا لِأَقُولَ لَكُمْ مَا أَقُولُ لَكُمْ وَأَنَا لَمْ أَكُنْ حَجَرًا سَقَلَتْهُ الْمِيَاهُ فَأَصْبَحَ وَجْهًا وَلَا قَصَبًا ثَقَبَتْهُ الْرِيَاحُ فَأَصْبَحَ نَايًا أَنَا لَاعِبُ النَّرْدُ أَرْبَحُ حِيناً وَأَخْسَرُ حِيناً أَنَا مِثْلُكُمْ أَوْ أَقَلُّ قَلِيلًا وُلِدْتُ إِلَى جَانِبِ الْبِئْرِ وَالشَّجَرَاتِ الثَّلَاثِ الْوَحِدَاتِ كَالرَّاهِبَاتِ وُلِدْتُ بِلَا زَفَّةٍ وَبِلَا قَابِلَةٍ وَسُمِّيتُ باسمِي مُصَادَفَةً وَانْتَمَيْتُ إِلَى عَائِلَةٍ مُصَادَفَةً وَوَرِثْتُ مَلَامِحَهَا وَالصِّفَاتِ وَأَمْرَادَهَا أَوَلًا خَلَلًا فِي شَرَايِينِهَا وَضَغْتَ دَمٍ مُرْتَفِعَ ثانيًا خَجَلًا فِي مُخَاطَبَةِ الْأُمِّ وَالْأَبِي وَالْجَدَّةِ الشَّجَرَةَ ثالثًا أملًا في الشفاء من الإنفلوانزا بفنجان بابونجٍ ساخنٍ رابعًا كسلًا في الحديث عن الضبي والقُبَّرَةَ خامسًا مللًا في ليال الشتاء سادسًا فشلًا فادحًا في الغناء ليس لي أي دورٍ بما كنتُ كانت مُصادفةً أن أكون ذكرًا ومُصادفةً أن أرى قمرًا شاحبًا مثل ليمونةٍ يتحرَّش بالساهرات ولم أجتهد كي أجد شامةً في أشدِّ مواضع جسمي سريةً كان يُمكِنُ أَنْ لَا أَكُونَ كان يُمكِنُ أَنْ لَا يَكُونَ أَبِي قَدْ تَزَوَّجَ أُمِّي مُصادفةً أو أَكُونَ مِثْلَ أُخْتِ الَّتِي صَرَخَتْ ثُمَّ مَاتَتْ وَلَمْ تَنْتَبِهِ إِلَى أَنَّهَا وُلِدَتْ سَاعَةً وَاحِدَةً وَلَمْ تَعْرِفِ الْوَالِدَةَ أو كبيض حمامٍ تَكَسَّرَ قَبْلًا بِلَاجِ فِرَاخِ الْحَمَامِ مِنَ الْكِلِثِ كانت مُصادفةً أن أكون أنا الحيَّة في حادث الباص حيث تأخرت عن رحلة المدرسية لأني نسيت الوجود وأحواله عندما كنت أقرأ في الليل قصة حب تقمصت دور المؤلف فيها ودور الحبيب الضحي فكنت شهيد الهوى في الرواية والحيَّة في حادث السيق لا دور لي في المزاح مع البحر لكنني ولد طائش من هواة التسكع في جاذبية ماء ينادي تعال إلي ولا دور لي في النجاة من البحر أنقذني نورس آدمي رأى الموج يصطاد لي كان يمكن أن لا أكون مصاباً بجن المعلقة الجاهلية لو أن بوابة الدار كانت شمالية لا تطل على البحر لو أن دورية الجيش لم تر نار القرى تخبز الليل لو أن خمسة عشر شهيداً أعادوا بناء المتاريس لو أن ذاك المكان الزراعي لم ينكسر ربما صرت زيتونة أو معلمة جغرافية أو خبيراً بمملكة النمل أو حارساً للصدى من أنا لأقول لكم ما أقول لكم عند باب الكنيسة ولست سوى رمية النرد ما بين مفترس وفريسة ربحت مزيداً من الصحوي لا لأكون سعيداً بليلتي المقمرة بل لكي أشهد المجزرة نجوت مصادفة كنت أصغر من هدف عسكري وأكبر من نحلة تتنقل بين زهور السياج وخفت كثيراً على إخوتي وأبي وخفت على الزمن من زجاج وخفت على قطتي وعلى أرنبي وعلى قمر ساهر فوق مئذنة المسجد العالية وخفت على عينب الدالية يتدلى كأثداء كلبتنا ومشى الخوف بي ومشيت به حافياً ناسياً ذكرياتي الصغيرة عما أريد من الغد لا وقت للغد لا وقت للغد أمشي أهرول أركض أصعد أنزل أصرق أنبح أعوي أنادي أولول أسرع أبطئ أهوي أخف أجف أسير أطير أرى لا أرى أتعثر أصفر أخضر أزرق أنشق أجهش أعطش أتعب أسهب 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 أرقد أنسى أرى لا أرى أتذكر أسمع أبصر أهبي أهلوس أهمس أصرق لا أتطيع أعنم أجن أضل أقل وأكثر أسهب أعلم وأهبط أطمأ ويؤمأ علي أعلم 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 اشتركوا في القناة